فتحي ندراسي بنيام فساعتين سلام خبركم تخاتاتلت موزايك بهلي نلومين نقرب لكم صحف كلتا صحفات كوينان اتحانتي مبقسيت نايتا قصيلا تقرب صحفتيا ابزح جوان ناب سدد نبر زلو السنادا غازيت حداث إرترا نبرن ناي نويح عمتات ناي سبورت غازيتኛን سامسوم هايله اب ناي بحطو ناي فيسبوك ገጽ بزعبا هابروم دراسي بنيام فساعتين ملكيتو حاصير تاريخ هيوتو صحيفو نيرو سامسون اب زرزر تاريخ هيوت بنيام فساعتين اتيو كزنتو خلو نتحج زلو خنتات مأسرتي يخون حالواتو ايتقسن نزو صحف زنببه ممري سيف ورق خاب شودن كا نتا صحفت ناي سامسون مركس بمقبار فتحي نبنيام فساعتين كبل حاد صحف ابناي قلو فيسبوك كاسفيرو حيالو سبات كا رئيتوتاتو مابسيسوم نلو من بار فلما اتاناي سامسوم هايلت صحفتي تكتسيلنا خا ممري سيف ورق نزي صحافات صحفتي اكتاتيلنا كنقربو لكمينا سناي مكتتال بنيام فساعتين نبوزحات عبيت صحافتن انببتن صلوه قويتال بولداو زانتا تشلامي رايمو صحافي سامسون هايله دراسة سلسة مصحفتن حيالو عبيت فيلمتاتن امن سيادق تبعتيون دق انستيون حيال فقر نباب بتعصافي زهانص زيغا لب سالم اسبابار قوقاح مسقلاو مگدي حبئت ملآخن تدميرن لعل شدشت زقصلا مسطي زانتاتات قدام سنبت غازيت حداث إرترا لعل خالوت معالتات بزلع على قصري كابت حتم عمتات تقصيريو كان مخنيات نايزي بنيام سهاتين حيالو عمتات بزي مقرات زقربو زنبره لبول لداو سرحات مخانو بمصنعتي استرغاغصيو اب غزي قدام سنبت منسياتن كوتتين باورؤو نغوتن سيوم غازيت انا معدا كغوايو بوزح غزي استوعالو نبرو غازيطا بوانو ابتو دالو اوان نكيوس كتاتن شياطو غازيطان مخنياتن تحاتيتكايوم لبولد دالالو متشيطا زبل تماساسال ملاش يبوخا بنيام زدرسو لبولداو صحفات نفس وكف ناستات عمتن منفقن سلازغصل انببتو دارغا محازوتو يوم بنيام فساعتين ام مفارق شحن 907 اب اسمرا تولده ابتيرا بولد معابيو غون تمرتو بنيشتو سنه صحف كحناطط جميرو زياده بقعاتو ناب حزب زوصغنا مسممصا ناصنت إرترايو قند مسرات محبر سنه طبب مركب سماعتات بمخان ناي مدرخ دراماتات كدرسن اب غله بعلو زدرس سرحاتون كم حجاز طباي كواسا انترايه مسكال اوتكم وتركبت حدر دما اب غزي مغزاتي فصم مويتو نزنبره هاغراو سنه طبب اب مبربارن مدراخن لعل اجام تصاوته ابتي افلما شعنچاتميتن تسعاتات اب استبغس سنه طبباو سورا دما مريح حبركتو غبره بنيام فساعتين مسقداماي زوريا نابساواب زوردلون كابتوم اب تخفل تعليم سنه طبباو سرحاتا مفطارن معنبابن لعلا بركتو زنبر من سيات بمخان نتعلمتي امزنقع بتقهات عيه اورار ويانا مسكتتون حيالو دراماتاتن لبولداو سرحاتن نابركته هاغراو قبو فصيمو مستملسون بيني دراماتات مدرخن حصير زانتان بمصحف اب هاغرنا لعل سماطريه بفلاي اب حصير زانتا حيالو تفتوت البولدات سرحات اب غازيطان مصيتاتن اب رأس مقراب اب فيستيفال إرتراون
بلوت صحافة تباهيلو كساب تشلام رايموك خون زبقع حيال دراس خونه بتوساخي بهامامت أبزو الدبز نبرا سنة بباوي وددرات بيني بزح اوان أب حاصير زانتا قداماي كوينو بمعوات تشلام هطر گنزباو شلماتكم زخونون سرحاتو يرغاغصو بينيام بسهاتين سمو أملا هاجر أورا بمنسيات كفلتن لعول كبرن أدناقوتن كركبن جمرقنا أب غازيت حداس إرترا تغاطاتا للبولداو صحفات أبز جمرولو عامته كلتشحن كلتانيو لب ساليم مسكلاو مقدي السبابار قوقحن حبئت ملآخن أوران منسياتن تمهارون أأمرهم بقوة السرقة فقر نبابهم انبزاز عبيا هبوبات نوحت لبولداتين 4 تدميرن نشدشت عامت قدام سنبت بزي مقراز غربا أنبب تخصابلو مزير السعوان سرحاتين مختل وانا أسنادا أغازيت حداس إرتران حالاب في شنفر زينا من محدار زوبا مأكلن كوينو نعامتات سرحة وريد صحف زانتان دراسة صحفة فيلمن بينيام فساتين سلسة البولداو مصحف تدريسو ناب هزبي زرقحي يركب بتوساقي عب تقبال نزت ريا كم فيلون تعقستن زعم السلاوريات فيلمتاتون صحيفو إيو لبولداو زانتو مسكلاو منقدون ناب فيلم تسريحة تزرقحة بعال حدار نابو سلستقول عنزخون دراسة البولدن صحفة فيلمن كمون غازيت انيا بينيام فساتين مستوما بلبولد زهانت طبايات مال تواساتي فولي فقر خمز اللوو اب حادق على متأيق قليسو نيرو بز مخنيات كا نبوخرو قوالو بتا ابزان تالب ساليم زلا بيتانيا سما قص بحري بيتانيا زبل سم موصي الله زخبركم تخاتاتلت موزايك بحلي ازخ سمعوت صناحكم صحف سامسوم هايله خوينو ممهر يسيف ورق ادما فتحن بينيام بمبال نزا صحف مركوس بمقبار كم زخبل صحيف الله فتحي ندراسي غازيتኛ بينيام فساتين لوم سوني 17 مغابيت 2025 نغو ابناي قديم غازيتኛ منستر زينا زنبره اب حدا اوان دما اسنادا غازيت حداس إرترا خوينو زعايه ابز حج اوان اب جرمن زقمت سامسون هايله اب ناي ولقو ناي فيسبوك غص نتاريخ هيوتن ابركتون دراسي غازيتኛ بينيام فساتينا ملكيتو صحافو صحف ازيو صبوق صحف انبيبه بزا اغاطام دما نسامسوم يمسغنو ابت زقرب صحف نابركتو دراسي بينيام امعباي قانقا تግርኛ ندرساتات بينيام كم لب ساليم السبابار قوقاح مسكلاو مقدي حبئت ملآخ كم ادما بدرجة فيلمتاتن دراماتاتن نزبركتو زرزراو زخونة تحستو قريب الله ازي ازيو زمسغنن زقبانيو نهزبو من هاجرومن شوعات معالتات بزي عرفتي بمويقوم سرحو سبات كذكرون ابركتو دما كم زبيلو خصحاف اللوم كلنا كندفئ قباء بفلاي سامسوم السنادا غازيت حداس إرترا بزنبرو الأوان بينيام دما مختلا سنادا أخوينو يسرح سلزنبره بينيام كساب كندي توقهن نفعون كم زنبره سامسون كم كبدي إيدو خمز فولتو كاب تزغرب زرزر تحستو مردائي كال بينيام أبال قداماي زوري حقراو قلقلوت مختلا سنادا غازيت حداس إرترا خوينو نعامتات دقلقله حالافش انفر زينا من محدار زوبا ما أخل كوينوون نعامتات سرحه نهزبن حبرت سبن بفلطوتن قلوتن زتاكم بزح صبوق نغرات زبركته إرتراو منسيو ابزي بغازيتኛ سامسون زقربه دحر بايتا دراسي بينيام فساتين استسغر حق انتليو دراسي بينيام فساتين كاب 2020 جميرو بهاندبت كاب غزاون سدرا بيتون بابالات صتا دحر موسادو كساب لومي نزحالف 5 عامتات ابيت ما اسرتي مهلاويو ازي سامسون ون زي فلط ايكونان نزا حق زي اخ صحفا غن ايمرصن سامسون ازا غداي كالعلام رچو انت خوينا نزا اكال تاريخ هيوت بينيام زخونه غداي دما كوسخو يغبا نيرو بينيام بديلو ايبدلن زبل مغوت كساباب حزباو ادراش منستر فتحي فايل تخفيتو اخبار حق خسيسو بينيام سدرا بيتون طبقا قصيروم تماغويتوم وي بينيام نبسو تخلاخيلو
ኣብ መጋበያ ቀሪቡ ዝተነበ ክሲ ይኹን ዝተዋህበ ፍርዲ ብወግዒ ኣብ ቃልዕ ክሳብ ዘይተሰምዐ ቢንያም ኣብ ዘይሕጋዊ መዳጎን ዝርከብ ንጹህ ሰብ ይንዓይ 5 ዓመታት ኣብ ህይወት ሓደ መንእሰይ ዩኒቨርሲቲ ጀሚርካ ዘወድእ ግዜ እዩ ሓንቲ ኣደ 3 ቆልዑ ብዘይ ሞራላውን ቁጠባውን ደገፍ በዓል ቤታ ምዝ ዘሎ ናብራ ምዕባይ ክሳብ ክንደይ ከቢድ ምዃኑ ኣይትዝንጉዑን እቲ ብዙሓት ንፈትዎን ዝርዝር ኣበርክቱኡ እነንብቦን ዘለና ደራሲ ቢንያም ካብ ቤት ማእሰርቲ እንተዝወፅእ እንተወሓደ ነቶም ብፅምኢ ልበወለድ ዛንታታት ቃዕ ዒሎም ዘለዉ ዓማዊል ጋዜጣ ሓዳስ ኤርትራ መርወየ ብዓብኡ ድማ ከም ሓደ ኣብ ማእከላይ ዕድመ ዝርከብ ወላዲ ደቁ ካብ ስምዒት ዝኽትምና በዓልቲ ቤቱ ድማ ካብ ጽምዋ ናብራ ወለዱን ቤተሰቡን ካብ ኣስተንትኖን ጓህን መሳርሕቱን ኣዕሩኽቱን ድማ ካብ ሰንፈላል መገላገለ ከም ኩሉ ግዜ ዝብሎ ክወሩና ዝመፁ ሰራዊት ኢትዮጵያ ናብ ሃገሮም ብምሕረት እናፋነኻ ዓሳ ክገፉ ደቦም ዝሰገሩ የመናውያን ብምሕረት እናመለስካ ዕድመ ንእስነቶም ዝሃቡኻ መንእሰያት ክሳብ ክንዲ ዓመት ምእሳር ንህዝብን ሃገርን ዝጠቅም ነገር የብሉን ኣነ ከም ኩሉ ኣንባቢ ጋዜጣ ሓዳስ ኤርትራ ንቢንያም ብጽሑፋቱ እየ ዝፈልጦ ሕልናይ ግን ፍጹም ኣይኽኣለንን እንተወሓደ ድምፀይ ከምዚ ገይረ ክጽሕፈሉ ሰብኣዊ ግዴታ ኢለ እየ ዝኣምን ፍትሒ ንቢንያም ፍስሓጽዮን መምርየ ሴፍ ወርቀ ሽወደን ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ሞዛይክ ባህሊ ብስራት ነፍቀርት ንባብ መጽሕፍቲ ኤርትራውያን ኣብ ወፃኢ ሃገር ኣበይ ክንረክብ ንኽእል ኢልኩም እትሽገሩ ሰባት ውሕዳት ኣይኮንኩምን ነዚ ፍታሕ ንምንዳይ ብዝተኻእለ መጠን ኣብ ውሽጢ ሃገርና ወፃእን ዝሕተሙ መጽሕፍቲ ናብ ኣንበብቲ ንምቕራብ ንዝሓለፈ 8 ዓመታት ከይተሓለሉ ካብ ዝሰርሑ ትካላት ብቐዳምነት ዝስራዕ ሰማያት ምሕታምን ምክፋልን መጽሕፍቲ ኤርትራውያን እዮም ኣብ መርበብ ሓበሬታ ሰማያት.com ናብ ኣሜሪካ ካናዳን ሃገራት ኤሮጳን ዝለኣኹ ልዕሊ 450 ዓይነት መጽሕፍቲ ብኣሽሓት ቅድሓት ይርከቦም ሰማያት መሸጣ መጽሕፍቲ መበቆላውያን መጽሕፍቲ ብናይ ትርጉም መጽሕፍቲ ተዋሒጦም ከይተርፉ ዘይተኣደነ ጻዕሪ የካየድ መርኣያ ናይ ዝኸኣ ታሪኽ ህይወት ሓርበኛ ቦና ወልደ ኣብ ወልደ ማርያም ትኮ ይሕደጎ ኪዳነ ክፍሉ ዓብደል ቃድር ከቢረ ሼኽ ኢብራሂም ሱልጣን ዶክተር ፍጹም ገብረ ስላሴ ጠበቃ ጸጋይ ኢያሱ አዝማች በርሀ ገብረ ኺዳን ብላታ ካሕሳይ ማሉ ጀነራል አማን ዓንዶም ብርሃን ኣብ ጸልማት ወዘተ ዝኣመሰሉ ልዕሊ 35 መበቆላውያን መጽሕፍቲ ሕቲሙ ኣብ ምክፍፋል ይርከባሎም ሰማያት መሸጣ መጽሕፍቲ ዝርግሐ መጽሕፍትን ምድንፋዕ ንቕሓት ኤርትራውያን ክብን ምባልን ንኤርትራውያን ጸሓፍትን ደረስትን ምትባዕን ኣብ መላእ ዓለም ምስ ዝርከቡ ኣብ ምሻጥን ምክፍፋልን መጽሕፍቲ ኤርትራውያን ዝነጥፉ ውልቀ ሰባትን ትካላትን ተረዳዲኡ እናሰርሐ ንዕብየት ስነ ጽሑፍ ሃገርና መሪሕ ተራ ምጽዋት ይርከብ ናይ ቅድምን ሓድሽ መጽሕፍትን ምርካብ ምርጫኹም ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ንዝመደበሩ ሰማያት መሸጣ መጽሕፍቲ ይኹን ምርጫኹም ዘዳለኹም መበቆላው ጽሑፋት ብመልክዕ መጽሓፍ ናብ ኣንበብትን ምቕራብ ሰማያት ምሕታምን መክፋልን መጽሕፍቲ መጽሕፍትኹም ብዝደለኹም ዓይነት ወረቐትን ገበርን ብርትዓዋ ጋሕቲሙ ከረክበኩም ይኽእል ማኣስስ ጥራሕ ጽሑፍኩም ክኢላ ቋንቋ ክሓልፎ ሓገዝ ኣርትዖትን ንድፊ ገበርን ዝሰርሑልኩም ክኢላታት ኣብ ምርኻቡን ሓገዝ ክንገብር ንኽእል ብጽሑና ብስራሕና ክትዓግቡ ኢኹም I'm